يا بسم الله، متوكلين عليك. بسم الله. السلام عليكم الوالدين، الوليدات، مالين الدار، كلشي بخير، اللهم لك الحمد. جمع كلشي، قولوا اللهم لك الحمد يا ربي، حمدناك وشكرناك. الله يرحم والدينا ويرحم جميع أمة محمد عليه الصلاة والسلام، إلى ما دخل الرحمة ديالك يا رب العالمين، واغفر وارحم، أنت الرحيم، أنت رب العالمين، أنت كريم الكرماء، لما رحمة أمة محمد عليه الصلاة والسلام. اللي باقي عنده والديه اللهم تعالى يطول لهم في العمر، قولوا آمين. اللهم تعالى يشد لهم في الصحيحة، اللهم تعالى قاعد وسادهم، إلا كانوا مرض اللهم تعالى يشفيهم كل مضرور يا رب العالمين في هاد الأمة هادي. اللهم تعالى يشفي كل مضرور يا كريم الكرماء، أنت الشافي، وشفيهم وفرحنا وفرح وليداتنا وليدات الناس وجميع أمة محمد عليه الصلاة والسلام. دوز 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 الجمهور الجمهور الجمهور، دوز دوز. تحياتي لكم وديما في القلب جمهوري الحمد لله كثير وفي القلب. تحياتي لكم وتبارك الله عليكم داخل الوطن وخارج الوطن. شكرا لكم وتبارك الله على المجهودات ديالكم وعلى الكفاح ديالكم وعلى الناس اللي عندهم واحد الكلام زويون، وشكرا على الناس اللي هما دخلوا جداد، شكرا لهم. والف الف 100 مرحبا، والف 100 مرحبا، ومليون الف 100 مرحبا للجمهور ديالي القديم داخل الوطن وخارج الوطن. شكرا للكومونتيرات، اللايكات، المشاهدة، شكرا لكم تبارك الله عليك. البارح ما قريتش واحد، ماشي ما قريته ولكن ما جبتوش، هو خويا هشام. خويا هشام تحياتي لك وتبارك الله عليك. ال commentaire ديال البارح اللي بغيتي تعطي واحد dédicace للناس ديال البيبات ديال ولاد الرباط، واحد dédicace للناس ديال البيبات، وتحياتي لكم وتحياتي لكم، و dédicace للناس ديال الرباط، وشكرا لكم وتبارك الله عليك اخويا هشام، تحياتي لك واسمح لي. اليوم اللي عندي قصة شكرا بعدا على الكومونتيرات، اللايكات، المشاهدة مهمة، راه نسيت ترجع ديك الساعة. شكرا لكم وتبارك الله عليكم وعلى الوريدات وعلى القليبات، والله ينور على قلوبكم. اليوم عندي قصة داخل المؤسسة، هنا اللي وقعت هذه القصة في سلا، واحد dédicace الناس ديال سلا والتهاني الناس ديال سلا. هذه القصة اللي كانوا الناس فيها واللي حطوها ليا وعاونوني بها باش نحطها للجمهور ديالي. وواحد dédicace واحد المجموعة ديال الاصدقاء اللي هي راه وصلت الحمد لله، لا ذكر سميه ولا ذكر حتى شي حاجة. المهم ما عليناش. هذه قصة لواحد النازل اللي هو دري براني. هاد الدري هو التيفلت، واحد dédicace الناس ديال التيفلت والتهاني ليهم. هاد الدري هو التيفلت، وانا راه دوزت مع ولاد التيفلت ودوزت معاهم بكل صراحة، تحياتي لهم. والناس ديال الخميسات واحد dédicace ليهم تهاني ليهم، دوزت مع الرجال الحمد لله، وكاينين فيها غير الرجال الحمد لله. ما عليناش. هاد الشخص اللي دخل لهاد ال chambre هذا، دخل جا transfert، المهم دخل لهاد ال chambre هذا، كلشي كاين، كلشي غادي يطرق عوجه، كاين شي واحد قليل الناس اللي هما ماشي نخلطوا نقولوا كلشي خايب، لا كاينين رجال وكاينين حاجة كم. ما عليناش. هاد الانسان اللي هو دخل كبراني، كيتحسب براني في داخل المؤسسة، كيتحسب براني. هنا كاينه العنصرية، معنيت العنصرية ولد البلاد كدا هادي وفلان كنعرف فلان خصني نعرفو كدا هادي. المهم هاد الدراري اللي دخل لهاد ال chambre تفيكتا ريح بحالو بحال الدراري، بليصه في la gare، المهم الدنيا عامرة، بليصه ريح مع شي دراري، المهم ريح كدا هادي. كيوصل الليل في هاد ال chambre هذا، هاد ال chambre اللي كيدور فيه القمر، كيدور فيه القمر وكارطه، ماشي ديك اللعبة، كارطه. هنا الليل القمر داير، والتفلت اللي هو مريح وكيقرا الجو ديال تماك، ودري تا هو ود الوقت وكدا وهادي. المهم ما عمرو تلاقى مع هاد المجموعة هادي، هنا تيبقى ديما غريب. تيقولوا اللي مريح هذا واحد النهار اللي جاتو الزيارة، وعرف الستون ديال ال chambre، وعرف العصابات ديال ال chambre، وعرف الضغوطات ديال ال chambre، وعرف الحسابات، وعارف اللي محقور واللي ما محقورش، واللي كيبغي يبان راسو في شكل واللي كيبغي والهريف داير. المهم شي حقر شي قرا هو هادشي، وما كيهضر مع حتى شي واحد. ملي كيتحل ال cour كيخرجوا يلقاو ولاد البلاد، المهم كي داير لا هانيه بخير الحمد لله، ما نطيحش الراية بكل صراحة. الدراري تيتلاقاو هانيه كي داير داك ال chambre، حيت هادشي كنسولو لبعضياتنا حنا كي داير ال chambre كي داير، وقالوا داك ال chambre فيه القمر اصاحبي. واش كتنعسوا بلي؟ قال له شحال نقول لك، انا راه كنحط راسي كنعس، نتكيف مع راسي، شبعان، الدراري كيدبروا علينا، المهم راه كنتقدى شي لعيبه، المهم رانا تنطيح ما تنعقلش عليهم، انا كاع كنساهم، انا كاع ما نفكرش ليهم انا كاع. الدراري كيقولوا له العجب وكذا وهادي. المهم على ما حال شي وحدين الدراري قالوا له ودي، واحد النهار قالوا للدراري اودي كون حيدتي من داك ال chambre. هادو الدراري ولاد البلاد ديالو قالوا له كون حيدتي من داك ال chambre، حنا راه كنعرفوك، وهادو راه ما تيعرفوك ما والو، شوية البساله فيك وهذا، وراه نفسك حنا عارفينها، وراه العجب كي ولا. النقز الاخر قال له لا، هذا ميكروب، حاشاكم واحد، قال له ميكروب هذا تا هو باغي هادشي يمكن، وغيبدا يعيط معاهم وغتلقاه هو اللي غيبدا يشد المال. هما كيعرفوا لبعضياتهم. الدري ما سويهلش، بكل صراحة ما سويهلش. جاتو الزياره، تعرف تيجي ترس الكارو كازا كدا شي مصيرف دايز، المهم الدنيا مطلوقه، هادو اللي لقيتي ما تشدش تدخل. المهم طاول تعيط. هو داك النهار الزيارة شافوا ال chef quartier، شافوا ال sergent كدا الى اخره، ترقم داز في الفار، خصو ان حكم المؤسسة اللي هي غادا فيها، وهي دبر، خرجتي للزيارة دبر. ولكن كيبان بوجادي ما براني. هنا اللي سمعوا بلا ال chambre ما كينوض فيه لا صداع كدا لا، واخا كيبان بويسن، المهم ما كاين لا صداع لا والو، راه صبر داك ال chambre واخا الروينه نايضه، ال chef quartier دايخ ما فهم والو. هنا ال sergent اللي واحد لقيته هو داز l'appel ديال العشيه، جا l'appel ديال العشية ويجي عنده ال sergent، جا عنده ال sergent وي قال له شي لعيبة وكذا وهادي عاديه، مع عطاه الورقة الزيارة خصو يدير le geste معاه. بكل صراحة هذا عمل هو خداه كعمل. هو يجيب له واحد اللعيبة قال له شنو كارو شي ماكله ديال الوالدة كدا هادي، الخير موجود، شي لبينه زويونه وكدا وهادي. المهم قال له عطيني غير الكارو الماكلة وداكشي، راك عارف الزيارة راه كلشي عندي في ال chambre وكدا، دبر عليا بالكارو ولا شي مصروف لا كاين ولا هادي. هو يدير فيها لقى له الماكلة ودخل له الكارو ولا شي صريف. هو يمشي هو يجبد paquet ماركيز هو يجيبها هو يعطيها ليه. الدراري في ال chambre راه راقمين كدا وهادي، باقي l'appel داز وكدا، تيدوز هو يدير الشطابه ديالو، تيدبر على راسو. المهم تيدبر على راسو، عطاه paquet قال له ديال اش هادي؟ قال له هادي ديال ال chambre اللي كنتي واقف في ال fiquetage اللي فيكتيتي اللي شتيني انا غادي لهاد ال chambre هذا، وعارف هاد ال chambre فيه البلباله، ها كنتي دوني على شي chambre اخر وانا راه ما غاديش نهضر، ولكن الدنيا هانيه. شد هاد ال paquet هادي حطيتيوني في chambre ديال العافية، قال له ولكن هانيه، قال له دابا جاي باغي ندبر عليك، ولكن المهم هادي راه على حساب الصخيره اللي عطيتيني الورقة وكذا وهادي. شدها قال له لا صافي عيش، قال له شدها صاحبي، بدا كيتغنوا هو وياه، قال له عيش صافي ها شد راه اول زيارة وكذا وهادي، عيش الدراري الاخرين ها صافي هادي كذا هادي. هو يشد ال sergent وهو يمشي، مشى هو يريح ريح. المهم دار الواجب ديال ال chambre، تيد ال chambre paquet كازا مول الشيفون حاشاكم وحاشا السامعين. المهم كاين واحد مطوع حتى هو كيدبر على راسو، تنقولوا له حنا ولد بنكس. وصل الليل، وصل الليل والتفلت قرن قرن باش يقمر. هنا اللي داراه هو يشد واحد اللعيبة في la gare، هو يقول لبنادم معاشري مع الدراري ديال la gare، هو هذوك اللي كيقولوا له بوفريا وكذا، هو يشد السويك ديالو ديال الزيارة وهو يقول لبنادم هاك على الحيط والتلفازه كاينه، هو يديرها قال له تكا على هاد ال sac هذا، هو يتكا له، هو يهز واحد اللعيبة قال له ما تعطي حتى شي واحد شي حاجة تنجيب يدي انا عندك، هو يديرها هو يدخل داراه وبقى القمر، الفلوس، السيليسيو، البومادا، الكينه، الكارو، هو كلشي كيتحط مضاوات، كلشي كيتحط في القمر. هو يديرها بانت له القضية، هو راه عارف. وهنا اللي دخل لهاد القمره وكيشوف ها هما في هاد ال chambre هذا، هنا اللي بداو تيقمروا، هو يدخل. ويشد النوبة بحالو بحال عباد الله. دارت لعندو هو كدا، هو يحط الفلوس، هو راه مدخل دكاكا الفلوس ويجي عنده الكارو، هو ينقص بنادم هكا. المهم حط العيطه، دقات له شي 3 د المرات وهي كدق له. دارها ها شاف القمر غادي شوية النقير كدا هادي من هنا من هنا، وهي تجي الرابعة. لا يا ربي تنط، هو يتماشى، جا داير شي ماشية، هو يتماشى مع بنادم. مع من تماشى؟ تماشى مع واحد العويق، مع العيقين اللي كاينين في الشامبري تنقولوا لهم حنا كدا كدا. حط كدا هادي شوية وهي خرجت العيطه، هو يشد مصيريف. هو دابا راه القمر داير. اش دار هو ولد تيفلت؟ قال راه ما نعيطش، ما عطاتنيش، راه نبقى نتمشى من الفوق. هادي على حسب الفكرة ديالو، دير اللي بغيتي تقمر ويجي النوبة ديالو. قال لهم لا. بدا كيتماشى وبدا تيجرب، بدا كينقب خطه. دار جا بنادم قال له النوبة ديالك، قال له لا دوزها خليني انا من الفوق. قال له ماك اصاحبي كتقولها مخزز اصاحبي، مالك اما بغا بدا لاطاكات بغا يبداو عليه. قال له ماك اصاحبي كتقولها مخزز. قال له خويا رانا قلت لك عيد هو راه كنقب من الفوق وصافي. المهم المال راه كياخذ الباي ديال، لا يا ربي هرب من المال. دابا المال هرب منه وينقص المال. قال له خويا غتعيط معنا باش انا ناكل عديد هاد الخبز. قال له انا غادي من الفوق، راه ما كاين لا هادي لا هادي، بحالي بحال عباد الله. قال له لا واش جاي تقمر؟ قمر. وقال له سميت هذا ماشي قمر، لا تمتيني انا من الفوق ما بغيتش نعيط. تيهضر معاهم كنزز عادي، تيهضر معاهم. قال لهم لا عادي راه كنقب من الفوق عادي ما فيها شي حاجة. قال لهم المهم صافي مي هكا وهكا منين تسالي هكا غتدبر عليا. قال له ويكون خير. سكتنا صافي، لا مول الوقت عندك كدا وهني ونا الرجال صاحبي خويا نقب ولا دير صافي. المهم هذاك اللي الاولاني اللي نقب عليه وضربوه واحد، دوك الواحد من العايقين، هو ضرب ولد تيفلت. هو جاري مع، لا هو جاري مع الكارطه داير بندس. واحد من دوك العايقين ديال العايق اللي تماشى معاه ودالو فيها المشية، هو الاخر دورها على واحد كدا هادي. المهم دايرة دميس، نقص داك العايق اللي مع العايق اللي شاد كارطه وبدا كيمشي ويجي لعند ولد تيفلت. قال له شي لعيبة كدا، مدلو هكا وفلوس، طمعوا ديك اللعبة راه ما كاين لا دوا لا كدا، ما عطيك لا دوا لا كارو لا كدا، لا مضاوات لا والو، لا كينه لا والو، لا عطيك فلوس. ويقول له واشنو مشات لك هادي دقوقه داخله، وبدا تيديرها هو يدير فيها. قال له راه معاك انا راه صاحبي. قال له اخويا طلب القاعة ما طلبنيش انا اخويا، طلب القاعة. لا والتفلت عاق بالفيلم. هنا اللي بداو كيكتشفوه بكل صراحة، حنا راه اللي كاينه انا اللي كاينه كنقولها، بدا كيكتشفوا فيه واحد البساله رجوليه وتيجاوب على راسو. الاخر ما تسرطاتش له، قال له طلب قاعة، زعما طلب شكون هادي برا، شكون هادي لداخل، شكون هادي كدا. ما تجيش لعند بنادم وتقول له لا. هنا اللي الاخر ما جا قصد الاخر عاقبة، حس هو يدير الفلوس. ها قال له خا يجري ديك كارطه، جري جرا وتيفلت دارها كارطه غادا كتجي وما كيتماشى، والاخر ما كيتماشى وهي راه دايرها على ولد تيفلت السمطه، كدايرها على عير يطيح غيبدا يزيدو. وبدا غادي هو راه ملي كيبدا يطلق تيبدا يطلق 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 يطلق، ولكن هادي فيها الربندس. بدات الكارطه كتجري طران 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 الى اخره، شوية وهي الدك مع الدقات هو يدير فيه. شوف تا هاد ولد تيفلت تا هو وراه كيقلب على البلا، وتا هو اش غنقول لكم راه تيقلب على الصداع بعينيه وصافي. قلبها ولد تيفلت منين دقات وكذا وهادي بلا ما تهز عينك مع ديك هز عينك. قال له خويا اش تشوف فيا المرة الجاية غادي نعمي لك هاد العينين هادو، شو ديك العياقه ديالك، شو داك التمسمير ديالك. قال له التمسمير هو ديالك انت. قال له العياقه ديك هي انت اللي بغيتي تطلق عليا انا العياقه وكتقول لي التماشى. ولا سميتني فلان مقيد، شنو بغيتي تقيدني ولا شنو؟ خليني دابا صافي، قلب الله، قلب لا ما نبقى رجع الاخر اللور. شي وحدين بداو كيقول له واحد شاف واحد من الفوق دار له عيره، قال له عريح، زعما ما قالهاش له فمو، شافو والتفلت اللي دار له بيدو. شوية جا مول الوقت هو يدير. المهم الحسابات دايرة، القمر ما كيحبش، ما تيحبش، قلت لك ما كيحبش. شوية جا مول الوقت، خصهم يلا حسب مول الوقت كدا، يلا بنادم ناض قال لهم الدراري الشاف راه جا، راه عارف، راه سامع كلشي بلا ما ديك اللعبة لا ديك اللعبة. هو ينوض لعندو، الشاف هانيه بخير كدا، وقال له شتك جاي عاطيني على هضره. هو يرجع قال له اسمح لي الشاف الله يحفظك، اش نشوف كدا وهادي. هو يدخل عارف الشاف بلا القمر داير، عارف خصو يدوز ياخذ، وماشي عي واحد وماشي عي جوج، ها كيدوزو مع chef de poste، واحد تيبدا يقولها لواحد، يقول له سير ما كاينش يا مرحبا الرفس، ما كاينش، وتبع لي الفلوس وتابع هاد الفلوس. شو الفلوس فين مخرجه؟ حمقات عباد الله، حمقات. هنا اللي جا بنادم ويديرها، هو يجبد باكية ماركيز هو يحطها، هو ما جاي دايرها، بغا يبدا يدير ديك، وراه عارف القرايبه غدورها عليه وكذا، بغا يشوفوه يتيستيوه كي داير. هو يدير قال لهم هادي ديال اللعيبة بيناتنا الشاب، ويشد الاخر ويدير فيها، دار فيها مع قال له اللعيبة هادي راه بيناتنا وكذا، وهاد الباي ديالي ديال الشاب وكذا. الاخر تشد الباكيه في داك من المال، شد الباكيه شدا، وراه هو هكا ما عندوش مع التخوف، ما عندوش مع ديك العبودية، ما عندوش استغفر الله، ما عندوش مع داك شد الزيكزاك داخل عليها. انا تنعرف هاد الانسان هذا في كل صراحة، والناس اللي كملوا لي، ماشي كملوا لي قصته، انا كنعرفو ولكن عطاوني قصته اشنو وقع وهاد الانسان فين غيوصل. هنا اللي كذا كذا، المهم جمعوا كذا، المهم جاو مشى الشاف، المهم الشاف اللي جا كيعطيهم باكية مارك والو، داخل معاهم ولكن كيتسنى العيب من عندهم باش كيهضروا باش كيجاوب. ولكن بدا واحد الوقيته اللي مريح، تلقات كارطه من يد العويقين وهي دايرة، المهم راه شي 9 ولا شي 10 اللي كاين كلهم دايرين على القمر هادو. شوية وهي الدور شدها واحد دار فيها الخدمة تا هو، ويدبين وكدا وادي وي اش دار هو والتيفلت مريقل. شفت الصرف عارفه داخله ويديرها، وبقى جاري مع كارطه، هو يقول ها هو يهز الفلوس ويقول لهم هادي داخله، حنا راسو وقال هادي داخله، حطها في الارض هكا، وتيقول هادي داخله هادي داخله هادي داخله، تا واحد ما بغى يدخل. هو يديرها ويقول له جري اخويا جري. الاخر اللي كيعاين ليه قرص قال له لا يا ربي، اللي والتفلت هو يقول له صافي اجري اخويا، مع يمكن ملي كيبغي يشوف المزايده الاخر راه كيحبس، تيقول له حبس، تيطلب منه الاذن، تيقول له مشات هادي مشات هادي داخله مشات هادي داخله، قال له جري اخويا. والاخر هو ينقص مول العيطه، هو ينقص داراه، هو راه قرا الفيلم. هذاك اللي دابا عيط عارف راسو معيط عادي، ما عرفش راسو راه تخدم تماك، وقال شكون اللي فيقو؟ فيقو هو التيفلت، هو اللي فيقو. علاش؟ ان هذاك اللي عيط راه شاف الخواض وعالم على اليد الاخر اللي بغا يدير، والاخر اللي نقز عند فلان باش يطيحوه للشبكه لاول نهار. وهنا الاخر ماضي من جوج جهات، بكل صراحة ماضي من جوج جهات. هنا الاخر نقص قال له خويا ويديرها، قال المال الا كانت شي حاجة د الرجولة غنكون الرجولة، ولا ما كان هادي مدقوقه. شتي دابا شو الطفل كي دار لهم من نفسيكم ما مريق، هو يقول لهم هادي مدقوقه، هو يقول لهم والله تنحط عليها شنو تا هادي مدقوقه. الا ما كانتش مدقوقه ديوني انا وديون اللي كاين. الاخر اللي عطاه الضو الخضر ولد تيفلت هو اللي عطاه الضو الخضر، هو يديرها، هو يقول لهم الاخر قال له لا وكذا وهادي، وبغى يتملص وبغى يبدا يديروا ديك اللعبة وهما يتشانقوا. قال له لا وشد الكارطه، قال له شد المال الكارطه شد، وكتدخل العقاعي هكا، قال له وشد الكارطه، قال له شد الكارطه وشد الكارطه وشوف واش هي ولا لا شنو ديروا الربندز. ولكن الله يخلف على الرجال، ها هما يحبسوا القمر وسالا ولقاو الربندز وما بغاش يبينوا له الكارطه وديك الغمقه ديالها، وعارفه المال حتى هو وعارف هو تخدم فيها وما شافش الخدمة، والاخر حسبوه بخير وكذا وهادي وبغى يخدم فيه الخدمة. الاخرى اللي قيدوه باش يقيدوه والتيفلت يطيح العصا العيطه راه ما جاياش من عندنا، راه جايين من قنت اخر اشنو. ولكن والتيفلت من يقدم فيق الاخر سالاو هو يقول ليه ها وبعد الحمد لله كاينين الرجال برانيين بعدا ورجال ماشي بحال شي واحد لا وطعام واحد وفشكال وكذا وهادي واو، وجالسين كنتفلقوا من بنادم وتيتفرج كذا وينقص بنادم. قال له خويا راه حنا غير كنتفرجوا. قال له خويا وشكون اللي هضر معاك؟ شكون اللي هضر معاك اخويا؟ شكون اللي قال لك شي حاجة؟ واش انا هضرت معاك؟ وانا كنهضر مع تنعرف شكون اللي كيهضر وانت راك عارفني دابا بغيتي تلاح عليا خليني عليك في الثقة صاحبي، سير اصاحبي خليني نلقى مع شي واحد. مع ديك لقى مع شي واحد وضربها في الشومبري. هو ضرب الضربة فين؟ ضرب الضربة لدوك العويقين، ضرب الضربة لدوك المسامريه، بقيدو وبغا يدورها ومنين جاتو هو ويتاكد بالله راه الخوات داير وبنادم كيتفلق والمال فراسو هنا اللي هو يدير ديك ويجي عنده المال. دبر عليا. قال له ريح ريح، قال له وريح معنا في la gare، ما راضيش تريح معنا الكابران في la gare، ريح معنا في la gare. دوك صحاب la gare كيشوفوا الدراري كما يمشيو هادي شي رجال راه موجودين كيشوفوا شنو كاين. قال له ريح، هو تيسكاجو هو يريح. هانيه، قال له هانيه. دراع دراع عطاه، قال له كيف شي joint ارتاح معنا شوية وكمي شي joint وهادي. كيتسناه يهضر والتيفلت كيتسنى. دابا راه جلسوا في la gare معاه، في la gare معاه الدراري مفرشين في la gare في الارض تماك بني عامرة، وجلسوا وعطاه هذا وقال له فتح هاد ال joint تكيفوا معانا وكذا وهادي. وهنا الاخر باش غيرد بحال كيتشد فيه، بحال كيبيدق فيه، بدا كيبيدق في الكابر هذاك مول المال، بدا تيبيدق فيه الاخر. المهم انا اللي غنخليو الجزء الثاني المتتبعين وشوفوا هادو التيفلت قلب وجهه، غيقلب وجهه. شوفوا انا عطيتكم حكم الدراري كيف عطاوني القصة. شوف هو كي غادي داخل بالرجوله، راه كنا ولاد باب الله وكنا تيدور عندنا ساروت، ما كاينش فرق بين هذا وبين هذا، وبحال السبيطار مريض راه كنا مرض، الساروت داير على كلشي، كلشي داير الساروت، فك على راسك دير اي حاجة. المهم ما عليناش، نخليوها للجزء الثاني المتتبعين الوالدين هادي، ومازال غنشبعكم قصص انا غنوريكم. جاو اللي غيعطيوني الخنيشه وانا راه ما علينا، الوالدين هادي ولاد الناس.